بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم. ما شاء الله ما شاء الله. عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ما شاء الله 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 أكبر. فإن تولوا فقل حسبي الله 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 أكبر. لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله. ما شاء الله. جميل أحسنت. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم. ما شاء الله. اللهم زد فزد. بارك الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. بارك الله. اللهم زد فزد. بارك الله في عمرك. لاندې ملګرو درخواست سبحان الله او چې کله قاری صاحب وقف کوي سبحان الله الحمدلله او توایو دې سره به قاری صاحب نور شکیږي داد ورکول لاندې نه. فإن تولوا فقل
فقل حسبي الله. ما شاء الله ما شاء الله. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. الله بارك الله. اللهم زد فزد. بارك الله في حياتك. ما شاء الله. فإن تولوا فقل حسبي الله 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 أكبر. الله ما شاء الله. ما شاء الله. اللهم زيد بركة الله. ما شاء الله ما شاء الله. جيد. اللهم زيد فزد. عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله ما شاء الله ما شاء الله. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله ما شاء الله ما شاء الله. حسن حياك الله. ما بارك شاء الله. الله في عمرك وحياتك. ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك. فإن تولوا فقل حسبي الله
بارك الله قاری صاحب چور زور ولګي تاسو لخلینه سبحان الله نو سبحان الله وایو ثواب مو بکیږي او قاری صاحب ته مدد ملو کیږي